السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كنتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم هي تتمه الفيديوهات اللي كانوا عندنا على لي زامورتيسمون ولي زيموبيليزاسيون. دونك اليوم غادي نشوفوا لا سورتي دي زيموبيليزاسيون، كيفاش ما كتبقاش عندي ديك ليموبيليزاسيون كنخرجها من لا كونطابيليتي. ان فيت غناخذوا ليكزامبل دو لا سيسيون، كيفاش ندوزو ليكريتور دو سيسيون، كيفاش نحسبوا الكيمول دامورتيسمون جوسكا لا دات دو لا سيسيون، لي دو écritures اللي خصنا ندوزوهم، وكيفاش نحسبوا لو ريزولتا دو سيسيون. دونك هادشي كامل غادي نشوفوه في لو بروميير اكزامبل. Donc l'exemple qui roule, le 34 2019, l'entreprise Alpha a cédé un camion de livraison acquis le 9 janvier 2016 pour le montant de 240 000 dirhams hors taxe, amorti linéairement sur 5 ans. Le prix de cession, ou 100 000 dirhams payés par chèque bancaire. Travail à faire, premier travail, passer l'écriture de cession au 34 2019. L'écriture de cession, quand vous aurez dimanche la date de la cession. Pour que je me bien, quand vous aurez l'écriture, mais quand les travaux d'inventaire, le 31 12. Deuxième travail à faire, déterminer le cumul d'amortissement au 34 2019 et la VN1. Donc, ça nous le cumul d'amortissement jusqu'à la date qui est bien. شحال وصل عندنا le cumul ou شحال هي la valeur nette d'amortissement ديال la camionnette. Donc, la valeur nette هي القيمة ديالها في ديك la date de la session. Passer au 31 12 2019 les écritures de régularisation nécessaires. كندوزو دونك في وسط العام غير l'écriture de session. Les autres écritures يعني باش كنريغولاريزيو لا سيتوياسيون، كيفاش اننا كنخرجوا داك الماتيريال دو ترانسبور، كنخليوهم حتى لو 31 12 دو ان، يعني هادو كيكونوا مع لي travaux de fin d'exercice. Quatrième travail à faire هو déterminer le résultat de session réalisé par l'entreprise. واش خسرنا ولا ربحنا في هاد بيع وشراء. دونك غادي ندوزو l'écriture. اول حاجه l'écriture de session عادي. Donc je dis un chèque, donc عندي un chèque en portefeuille باقي ما تخلصش، باقي ما ديتوش لا بنك، دونك كندوزو في لو كونط chèque en portefeuille. ou la contrepartie ديالو هي le PC. Le PC ça veut dire produit de cession. PC هي l'abréviation ديال produit de cession. مدخول من البيع، دونك هذاك عندك واحد لو برودوي ربحتيه من البيع ديال l'immobilisation corporelle. PC des immobilisations corporelles. Le compte هو 7513 ou bien sûr chèque en portefeuille في la classe 5 ديال trésorerie donc 5111. libellé ديال l'écriture chèque bancaire numéro، donc ديما كنعملوا النيميرو دو chèque في الليبلي. صافي هذه هي l'écriture de session simple. donc بحال بعنا اي حاجه في وسط العام وكندوزو l'écriture ديال. دابا غادي ندوزو باش دوزيام السؤال الثاني. donc deuxième travail à faire هو الحساب ديال cumul d'amortissement au VNA. Donc عندي donc cumul d'amortissement شنو كيساوي VE fois le taux fois la durée. donc VE شحال هي 240,000 fois le taux قلنا عندنا 5 ans la durée de vie، donc 100 على 5 هي 20%، دونك عندي 20%. لا دوري شحال دوزت عندي ليموبيليزاسيون، دونك شريتها في 2016 في الاول العام في جانفي، دونك دوزت عندي 2016 ها عام 2017 2018 ودوزت عندي يعني 3 سنين، ودوزت عندي في 2019 شحال فوقاش بيتها لو 34. دونك شحال دوزت عندي ديال لي موا في 2019 janvier au février au mars ou avril، donc 4 mois. donc عندي la durée هي 3 ans، donc غادي نقص عندي 3 ans يعني نضربها في 12 لان نحسب لا durée بلي موا، donc 3 في 12 زائد 4 غادي نقسمها على 12. فهمتوا كيفاش حسبنا بلي موا؟ دونك 3 سنين ضربتها في 12 باش تعطيني شحال، 3 سنين كتعطيني بلي موا، وزدت عليها 4 شهور ديال 2019 وبيان سور كنقسم على 12 حيت كنحسب بلي موا. دونك غادي تجيني هي 240,000 فوا 0.2 فوا 36. 3 في 12 عطيني 36 زائد 4 على 12 تجيني هي ديتاي. دونك عندنا 36 زائد 4 كلشي على 12. حسبت معكم بالديتاي هكذا باش
تفهموا مزيان. دونك 160000 كومي دامورتيسمون هو 160000. ندوزو دابا نحسبوا في ان. دونك في ان شنو كتساوي لي؟ كتساوي لي لا في او، دونك لا فالور دونطري ولا لا فالور دوريجين ولا لا في زيرو، واحد شنو كاينه بزاف ديال التسميات، موان لو كومول دامورتيسمون. دونك عندي في او هي 240000 لا فالور دوريجين، دونك اللي شريت بها هي 240000 ناقص كومول اللي خرج لي هو 160000. دونك غادي تجيني تساوي 80000. صافي. دونك حسبت شنو مطلوب مني. دونك الكومي دامورتيزمون حد لا دات دو سيسيون هو 160000، والفي ان ديالها يعني القيمه ديالها اللي كانت عندي في لا دات دو سيسيون كانت كتسوى عندي 80000، يعني فالور نيت دامورتيزمون ملي كناقصوا لامورتيزمون بحال القيمه ديالها كتبقى لي 80000. ندوزو نجاوب السؤال رقم 3 اللي هما لي زيكريتور دو ريغولاريزاسيون. باش ندوز لي زيكريتور دو ريغولاريزاسيون خصني ندوز لا دوتاسيون بيان سور، لان ديك شنو كان عندي مدوز في لا كونطابيلتي، عندي لامورتيزمون دوتاسيون ديال العام 2016، دوتاسيون ديال 2017، دوتاسيون ديال 2018، ولكن راه باقي لي واحد دوتاسيون ديال 2019 باش نوصل لديك الكومي دامورتيزمون حتى لا دات دو سيسيون، يعني باش نوصل لديك 160000 راه في لا كونطابيلتي يلاه دوز 3 سنين ما دوزش ديك 4 موا. دونك خصني ندوز ديك لا دوتاسيون كومبليمونتير. نرجعو نحسبوها حتى هي. دونك لا دوتاسيون كتسمى لا دوتاسيون كومبليمونتير يعني ديال 2019 شنو كتساوي لنا؟ 240000 فوا لو طو اللي هو 20% فوا 4/12. دونك لا دوتاسيون كومبليمونتير كتساوي 40000. يعني لا دوتاسيون ديال 2019 شنو هي؟ 40000. الا جمعنا 40000 مع داكشي اللي كان عندي ديجا مدوز غادي يعطيني الكومي دامورتيسمون اللي هو 160000. دونك كتسمى دوتاسيون كومبليمونتير، هي اللي غادي ندوز انا دي او دي زيموليسيون كوربوريل 40000، و في كندوز لا كونتر بارتي ديالها بيان سور امورتيسمون دو ماتيريال دو ترونسبور 40000. عندي اون اوتر ايكريتور اللي خصني ندوزها هي باش نصافي كان ديك لي كونط خصني نخويهم. دونك باش نخوي واحد الكونط كنقلبو، الا كان عندي داك لو كونط كيدوز في الديبي كيرجع هو في كريدي، الا كان عندي كيدوز في كريدي كيرجع في الديبي. نورمالمون لامورتيسمون في كنت كندوزو ها هو الا رجعنا ليكريتور لامورتيسمون راه كيدوز في الكريدي. دونك كنت كنعمر داك لو كونط في الكريدي باش نانيلي باش يرجع عندي زيرو يخوى خصني نطلعو من الديبي. دونك غادي نطلع الكومول دامورتيسمون ولا الامورتيسمون دو ماتيريال ترونسبور 160000 غادي يرجع في الديبي. فين حتى هي باش نكمل هاد الماتيريال دو ترونسبور كانت باقي لي فيه واحد شويه، باقي لي فيه واحد القيمه ديال 80000. دونك كدوز حتى هي في الديبي مع لامورتيسمون، والكونتر بارتي ديالهم هو الماتيريال دو ترونسبور حتى هو كندوزو فاش شريتو، راني دوزتو في لا كلاس 2 دوزتو في الديبي نهار الاول مره فاش شريتو في 2016. دونك دابا باش نانيوليه باش يرجع لي كونت ماتيريال ترونسبور زيرو، دونك خصني نهبط الكريدي. دونك هو اللي كيكون عندي في كريدي 240000. 160000 زائد 80000 هي 240000. صافي هذه هي ليكريتور دو ريغولاسيون. دابا ديك الماتيريال ترونسبور ما بقاش كيبان عندي في لا كونطابيلتي ديالي، ما بقاش كيبان، ما غاديش يبان عندي في لو بيلون بحال عمرو ما كان. صافي دخل في 2016 وخرج عندي في 2019. هادو هما لي زيكريتور اللي كيكونوا جوج. دونك عندي لا دوتاسيون كومبليمونتير يعني الدوتاسيون ديال ديك العام، ديك لي موا اللي بقاو عندي في داك العام اللي بعت فيه، و بيان سور كان انولي لامورتيسمون كامل كومول دامورتيسمون، وكندوز فين معاه وكن انولي بيهم الماتيريال اللي خصو يخرج كيكون هو في لو كريدي. دابا غندوزو اخر سؤال اللي هو لو ريزولتا دو سيسيون. الريزولتا دو سيسيون شنو القاعده ديالو؟ كنعملو بي سي الثمن اللي بعت به ناقص في ان هي القيمه ديال ديك لي موبيليزاسيون اللي حد الساعه ديال الوقت ديال السيسيون ديالها. دونك بي سي موان في ان، وكنشوف راسي واش ربحت ولا خسرت. الا خرج لي بوزيتيف خرج لي بلو بلس صافي دير كو سي بلو فاليو يعني ربحت. الا خرج لي بلو موان صافي دير كو موان فاليو خسرت. ريزولتا دو سيسيون عندنا هنايا دونك بي سي هو 100000 وكانت عندنا في ان هي 80000. دونك 100000 ناقص 8000 23000. دونك بحال ربحت اون فا دو كونت بحال ربحت 20000 في هذا في لافير دونك ديال البيع ديال ليموبيليزاسيون. فوالا كنتمنى ان الفيديو يكون عجبكم. دونك فهمتوا شويه كيفاش كندوزو لا سيسيون ليكريتور دو سيسيون. الا كان عندكم شي تساؤل نيزيتي با ا لو ليسي ان كومونتير. دونك انا كنجاوب لي كومونتير و فوالا. مع السلامه.